لسه ما بتصدقش في قانون الجذب، لسه ما بتصدقش ان القدر موكل بالنطق به، واي حاجه بننطقها حتى لو هزار هتحصل. طب تعالى اسمع معايا كده. يا قطر الموت شوفنا انا في انتظارك، يا ملك الموت ما تموتني مالا، حجزت التربه وناقص امر ربي، عشان دنيتي ما فيهاش حد سالي. سمعتوا كلمات الأغنية مرعبة صح؟ هو بيتكلم عن الموت، بيقول فيما معناه ان هو منتظر الموت بأي طريقة، نفسه يخلص من حياته، نفسه يموت بأي شكل. المطرب ده اسمه لوك شابين او معرفش اسمه ايه، بعد ما غنى الأغنية دي بكام شهر فعلا توفى. هو نفس المطرب اللي بيغني أغنية الحمد لله على الفقر والجدعنة. طب اسمعوا دي كمان. من كام يوم عماد أديب كان في مؤتمر وقال كده نصا: انا هسألكم سؤال ولو ما عرفتوش تجاوبوني انا هدخل في أزمة قلبية. هو قالها كده طبعا وخلاص، لكن بعدها ب4 دقايق دخل في أزمة قلبية فعلا. طول الوقت خلي بالك انت بتغني ايه، بتردد ايه طول الوقت، طول الوقت بتدخل ايه لعقلك اللاواعي. مهم جدا تقول كلمات إيجابية طول الوقت، تتكلم بشكل إيجابي طول الوقت، نبعد عن أي كلام خاص بالموت، أي كلام خاص بالمرض، أي كلام سلبي نبعد عنه تماما. طول الوقت نقول كلام حلو، نقول كلام إيجابي لنفسنا ولكل اللي حوالينا. صدقني لو اتبعتوا الطريقة دي حياتكم هتتغير تماما. ناخد بالنا احنا بنردد ايه من أغاني، ناخد بالنا احنا بنقول ايه طول الوقت. حتى الأحداث اللي بتتفرج عليها على السوشيال ميديا خد بالك انت بتتفرج على ايه وبتسمع ايه وبتتكلم وبتردد ايه طول الوقت، لان كل ده بيتخزن هنا وبعدها بيتجلى في واقعك.